La famille، نتمنى تكونوا على خير وبخير. الا حرتوا شنو توجدوا للعشاء وبغيتوا وصفه خفيفة سهلة ولذيذه بزاف، هي هاد الوصفة ديال هاد الكغاتان هذا. اجي نوريكم الطريقة ديال التحضير. اول حاجة كنشحر الكفتة في شوية ديال الثومه وزيت الزيتون، كنضيف عليها العطريه، الملحة، البزار وشوية ديال paprika fumée. كنحرك كلشي مزيان حتى كطيب ليا الكفتة ديالي وكنحتفظ بها. من بعد البطاطا اللي سلقت من قبل كندعقها مزيان كيف ما كتشوفوا حتى كنحصل على une pâte. كنزيد عليها معلقه كبيرة ديال الزبدة، شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار، شوية ديال الكوزه محكوكه، وكنضيف الكفتة اللي شحرنا من قبل بيضة. كنخلط كلشي مزيان وكنديروه في des ramequins اللي كيدخلوا للفران ولا ديروه في un moule familial. كنليسيوه مزيان فحال هكذا وكندوز نحضر ال béchamel au fromage ديال دامتي. كنضيف عليها نص لتر ديال الحليب، كنخليها حتى كتولي ليا la sauce فحال هكذا كيف ما كتشوفوا، صلصه ديال البيشاميل. كندير fromage rouge râpé، كندير فوق منه البيشاميل وكنعاود نزيد طبقه اخرى ديال ال fromage rouge râpé باش كتجينا الكغاتان ديالنا بنينه و gratinée من الفوق. ندخلوها الفران مسخن من قبل حتى تحمر مزيان. جربوا الوصفة غتعجبكم بزاف. تبقاو على خير.